السلام عليكم. هنا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم، غادي نشرح الفونكسيون ديال ليكليراج اي ستينيريزاسيون. كما كتشوفوا هنايا عندنا لي لونسومبل دي زاباراي qui va permet de voir et d'être vu. يعني تشوف بطبيعة الحال في لي كونديسيون امتى كتشعل ليكليراج بطبيعة الحال ملي كطيح الظلمة. دونك هذا ليكليراج هو لونسومبل دي زاباراي بيرميتون. علاش كيصلحوا هاد لي زاباراي او لي فو d'être vu et de voir. D'être vu, داروا هنا ليكزومبل ديال لي فو دو بوزيسيون. de voir هنايا ليكزومبل ديال لي بروجيكتور او لوبتيك او لي بارابول اللي تيكونوا قدام في القدام. كاينين دوطخ اباراي اللي كيتسماو ديال موديفيكاسيون دو كوندويت. المثال عندنا هنايا شونجمون ديريكسيون، فريناج، مارش اريير. شونجمون ديريكسيون راه هما لي كلينيوطون سوا بغيت دور على اليمين او دور على اليسار ضروري كدير السينيال. بالنسبه للفريناج كاينين تخوا فو كيكونوا في لاريير ديال لوطوموبيل باش انديكي اللي موراك بانك راه بغيتي تفراني. وكاينه المارش اريير. هنا راه كل رقم وشنو كيحدد لينا هنايا. دونك عندنا لو 1 هو لو فو دو بوزيسيون، هو الان كيكون في لافون و لاريير. لو فو دو بوزيسيون هو اضواء الوضع، فيوز اللي كيتسمى الفيوز تيكون في لافون اي اريير. هذا الدور ديالو سي ديتر في، يعني خصها الطوموبيل خصها تشاف لي ديمونسيون ديالها خصهم يتشافوا. الا لاحظتوا هنايا في الفيوز محطوط في الراكب في الجنب ديال الطوموبيل باش تبين الوضعيه ديال الطوموبيل. Le deuxième type, ce sont les projecteurs. هاد لي بروجيكتور بيرمي دو فوار، يعني باش تشوف اللي قدام ديالك. بطبيعة الحال راه والنمرة نيميرو 2 هنايا. دونك هادو تيكونوا فيهم دي تيب اللي تيكونوا سيرتو القدام. كاين لو بروميير تيب هو لو فو دو كروازمون اولا الكود اولا اضواء التقابل. لو فو دو كروازمون هادو il permet de voir mais à condition sans éblouissement ديال الناس اللي جايين قدامنا. يعني ما خصناش هاد اضواء التقابل اولا فو دو كروازمون اللي جاي قدامك ما كيتعماش. كاين لو تيب تاني في لي بروجيكتور هو فو دو روت اولا لي فار اولا اضواء الطريق. هاد لو تيب هذا هو اللي كي كنخدموه الا كنا شادين طريق طويله. بطبيعه الحال هذا الديفو ديالو هو انه كيعمي الناس اللي جايين قدامنا، يعني كيبلوي هذوك الناس اللي جايين قدامنا تيعميهم بالضوء ديالهم. يعني حنا الا كنا غاديين في الطريق، الا كانت جايه شي طوموبيل قدامك ضروري تحيد وترجع الاضواء لي فو دو كروازمون. كما قلنا هذوك لي فو دو كروازمون ما كيعميوش il permet de voir sans éblouissement ديال الناس اللي جايين قدامنا. هاد لي فو ديال كروازمون يعني البروجيكسيون ديالهم كتكون تقريبا على 30 مينيموم 30 متر. au minimum la projection des feux de croisement
sa projection au minimum 30 mètres. غادي نشوفو الشكل ديالو، هذاك الشكل ديال لا بروجيكسيون، لا فورم ديال لا بروجيكسيون ديال فو دو كروازمون. بالنسبه للفو ديال فو دو روت او الفار او اضواء الطريق، هادو كما قلنا تيعميو الناس اللي جايين قدامك. il permet de voir mais ou la projection ديالهم au minimum 100 mètres. يعني la projection du feu de route permet de voir à une distance de 100 mètres. هنا ندوزو لي زوتر تيب. كاين عندنا الفو دو ستوب، هما اللي تيكونوا اريير، تيكونوا 3 لومب. هنا فو دو ستوب هما النمرة 4. هنا دايرين غير جوج، نورمالمون راه كتكون وحدة الفوق في الزاج، هي اللي كيكونوا تقريبا 3. ملي كتورك نتا على الفران كيشعلوا 3 باش كتعلم الناس اللي موراك بانك راه فرانيتي اولا نقصتي من السرعة. بالنسبة للفو كلينيوطون هو الثالث، هو النمرة 3 عندنا هنايا. هو هادو تيكونوا بالصفر اون جون باش انديكيو لا ديريكسيون ديال الفييكول، واش اغوش او لا ادغوات. كاين الديغني تيب هو الفو دو مارش اريير، فو دو روكول، فو باش كتعلم الناس بانك راجع اللور، تيكون غالبا بالبيض، هو النمرة 5، تيكون كولور بلون. دونك هادو هما لي تيب لي عندنا ديال لي فو. الاولاني فو دو كروازمون تيكون لا باردون فو دو بوزيسيون، تيكون في لافون et arrière. Il permet d'être vu. هذا تيكون في l'avant et arrière. كاين le deuxième c'est le feu de croisement، هذا تيكون l'avant. بطبيعة الحال ça permet de voir sans éblouissement ديال الناس اللي جايين قدامك، ديال les conducteurs qui sont avant. كاين le troisième c'est le feu de route. هاد feu de route il permet de voir mais avec éblouissement. Troisième c'est le quatrième c'est les feux de signalisation de toute modification de conduite. هادو فيهم 3 changement de direction كدير السينيالات، وكاين لي فو دو فريناج، وكاين فو دو مارش اريير. بطبيعة الحال كاين دوطخ فو، هو الفو ديال ايماتريكولاسيون ديال لا بلاك ديماتريكولاسيون، البلاكه اللي كتكون فيها اللي كيكون فيها الماتريكول حتى هي عندها الفو ديالها. كاينين فو دونتي برويار، هادو امتى كيخدموا اكونديسيون الا كانت ضبابه، الا كان البغويه في الطريق الفو اكتيفي هاد لي فو. كاين لي فو ديال لانتيريور ديال لابيتاكل، هما ديال بلافونيي، طابلو دبور، يعني كاع لي زاكسيسوار اللي تيكونوا لداخل عندنا في لوطوموبيل في لابيتاكل. دونك نبداو feu de position. Donc feu de position, tout véhicule à moteur de remorque doit être muni à l'arrière de 2 feux de position émettant vers l'arrière une lumière rouge non éblouissante, visible la nuit par temps clair à une distance de 150 mètres. بطبيعة ديال اللور. Ces feux doivent s'allumer en même temps que les feux de position, les feux de route, les feux de croisement et les deux de brouillard.
qu'une feu de croisement, il doit assurer une vision sans éblouir les autres usagers. يعني كما قلنا هاد الفو ديال الكروازمون اضواء التقابل، هادو خصهم يعطيونا واحد لا فيزيون، خصهم يبينوا لينا الطريق مي بلا ما يعميو لنا الناس اللي جايين قدامنا. يعني دونك il doit assurer une vision minimum sans éblouir les autres usagers. هذا هو الشكل ديالو. دونك هاد لا بروجيكسيون ديال فو دو كروازمون هذا هو الشكل ديالو. دونك هذا هو الشكل ديالو، تيضرب على 30 متر ديما انكليني بواحد الدرجه ديال ادروات. يعني كيبان لك اليمين هو اللي مضوي فيه، اليسار لا. علاش دارو؟ باش ما يعميش الناس اللي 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 جايين قدامك.